يلا قوم. لون لون سير زلمة، سير زلمة. شلون كان؟ هلا هلا. شلون كيف كان؟ مرحبا شباب. شباب شنو؟ هلا عيني، هلا حمود. ولد شلونك؟ شلون كيفك؟ هلا فالح، شلونك؟ عمي شلونك؟ ان شاء الله بخير. زين الحمد لله. الله يعطيك الصحة والعافية. لك انا قلبي راح يوقف قلب. انا شغلك اياه؟ قل الغنية يقول حمود شلونك؟ حمود شلونك؟ حمود منو؟ غنية. غنية شلونك؟ لا غنية يسلم عليك يا حمود. هلا يا بعد قلبي. يقول هلا يا بعد قلبي. الله يسلمك، شو اخبارك؟ امك شلونها؟ اهلك شلونهم زينين؟ اي والله شو مسوين ما مسوين، شلونكم؟ شنو هالغيبه هاي عيني؟ الله يسلمك. تعال موتتني. لا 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 تروح، لا تروح، استحي. لا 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 بالعكس، هاي باكر تصير زوجتك على سنة الله ورسوله. شنو السالفة؟ والقرية كلهم والسلف كلهم يعرفون انت تحبها. وهاي بنت الشيخ يعرفون اهلها، احنا نحبهم ناس طيبين. شنو السالفة؟ حمو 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 فالح فالح فالح. قل الغنية حمود محضر لك شعر غزل، مو شعر بنات. حمود مسوي لك شعر مال بيت. كلش يعني شلون لحم غنم ما تحكي. طبخ طبخ. شكر بيك. مو لي، لا لا. شكر بيك شنو هو الشعر هيك؟ شكر بيك اسمه. اروح منه. عيب عيب عيب، تعال يمي. مو يستحي اقول لك الزقك براجع حتى تتنشط. لا بس هو هيك شنو ولك روح هناك ضربه حر. لا ظلت وين ولك ضربه حره راح يضربون. خلي احكي الشعر. صير رجال، صير رجال. احكي احكي. ما اقدر اعطيها وجهي. شكر بيك. شكر بيك. رقبتك رقبتك جذع ما تقل شكر بيك. شكر بيك. وشكرنك ولا شوفا. شكر بيك امن لزمنك احس والله. شكر بيك وبصبعك قمت اخوط الشايليه. بارك الله فيك. ليش ما شاركتني بالشعر؟ ما نبي اسكر. يلا انا بعد اريد غزل. شنو؟ انا طبعا غزل. شوف الشعر هذا على قدك وان شاء الله انت تعرفين ايش قد انا احبك. ايه. من تشوفيني يا ورده. اي انا اشوفك. الله. ومن اشوفك انت تشوفيني. وانا اشوفك. وانت اثنين نشوف من غصبا عليه. الله. ورده. ها ورده اريد اقول لك شغله. قول لي. وانت الحمد لله اكيد تعرفين انا من اقول قدح وقول وفعل. كوش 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 حكي. هذا الحكي. ايه. يا ورده علك وما يصير لغيرك، وانت ان شاء الله تبقين اللي وما تصير القسمة للزواج. خوش. اي بعد شلون؟ انا فالح ايش يحكي؟ انا اعتبريني حاكي. ايه؟ احكي احكي غزل. وشو ظلت تصيح علي هاي؟ لا خاله ترى هو خاله شنو؟ العفو غنية ترى حمود مو وين حمود؟ ايش بيه؟ هذا حمود يستحي، حمود يستحي، انا ادري اللي يسوي. ولك ورده، ايش قلت لك؟ هذولا مو وجه نعمه، مشينا. لا سمعوا خل اقول لكم سالفة، تجرون ويانا عدل نجر وياكم عدل، بس تظلون هيك فقريات بعد ما تشوفون وجهنا، افتهمتوا لا لا؟ امشي لك غنية. ولك منا؟ امشي. باللي ايش حافظ من ابراهيم طاطس؟ زندرلم بندرلم ترزنا ترزنا جردم بردم كندم بندم.